السلام عليكم ورحمة الله. صباح الخير. طيب اليوم عندنا كيا سيدانا 2008. فيها مشكلة بتاعت لمبة تشيك انجن والعة. المهم والزبون بيشتكي بيقول انه العربية وهو ماشي بيها العربية ترازي كده، يعني مش مرتاحة يعني. خصوصا لما مثلا يمشي بسرعة 100 أو 80 ويرجع يهدي العربية بيكون فيها قطعة شديدة. طيب نفحص العربية ونشوف مشكلتنا وين. طيب diagnose السيرفيس. خش آسيا كيا. طيب بالنسبة للعربية مواصفات أمريكية طبعا، يو اس اي. سيدان فئة في كيو هي طبعا من 2008 وماشي، من 2006 وماشي. هنختار 2008 38 المحرك دبل اوفر هيد كما شفت. نضغط على النكست. طيب هنختار كويك تيست، اللي هو تقدر تقول فحص عام للسيارة في كل المنظومات، نشوف مشاكلنا الموجودة شنو يعني. بالنسبة للإنجن قال لنا 5 عطل. ترانسميشن برضو فيه 5 عطل. الاي بي اس فيه عطل واحد. طيب كده الجهاز قرا لنا كل الأنظمة. هنخش في العين دي هنا نشوف الأعطال دي شنو. طيب بالنسبة للسيستم نيم اللي هو الإنجن عندنا هنا دي الأعطال بتاعتنا. بريك سويتش، كوروليشن، عندنا الأكسجين سنسر هيتر، كنترول سيركت لوك، بانك 1 سنسر 2، بانك 2 سنسر 2 يعني الحساسين التحت. عندنا الراندوم مسفير البي 0300. طبعا ده كود يعني في مجموعة بتاعت مسفير قطعة أو رعشة في المحرك في عدد من الغرف. طيب هنا محدد لنا البي 0305 سرندل 5 مسفير ديتكتد. في مشكلة تحديدا في الغرفة رقم 5. بالنسبة للأوتوماتيك ترانسميشن في أعطال not defined please refer to manual، يعني بيقول لك ما معروف راجع العطل. ده طبعا تقريبا من الأجهزة بتاعتنا إنها تعبانة وكده، لكن لو في أجهزة كويسة حيقرا لك العطل ده باسمه. لكن ما مشكلة، يعني احنا حاليا مشكلتنا في الانجن. هنراجع نشوف. في حاجة تانية بالنسبة للمسفير، لما تكون ماشي بالعربية لما تتشيك انجن حتشير معك كده. اللمبه بتاعت التشيك دي اول ما بدات تشير معاك انت تتاكد انه عندك مسفير، عندك قطعه او عدم انتظام بتاع احتراق في المحرك. لكن وين ما حتكون عارفه بالضبط ما لم تشخص بالكمبيوتر. طيب نحن هنفك الشماعه برا ونشوف مشكلتنا بالضبط. بيقول لنا في رقم 5، لكن هنفك في المقام الاول كل الشماعه بتاعت العربيه او البلكات او البواجي بمختلف اللغات طبعا. هنفكها ونشوف الخلل بالضبط في شنو. بالنسبه ل5 في الرشاش او في الشمعة نفسها. بعد ذاك هنراجع بقية كل الشماعي والرشاشات ان شاء الله بتاعت العربية. هنتابع برا. دي العربية من برا، محرك 38 طبعا. هنفك المنافول او الاندكشن باللهجة الليبية طبعا اندكشن او الثلاجة. هنفكها برا عشان نقدر نتحصل على الشمعة رقم 5 اللي هي في البانك 1. البانك 1 طبعا بيجينا بيجينا لجوا في كل العربات ال6 الكورية. البانك 1 بيجينا لجوا، وده البانك 2 البرا. هنفك الشماعة ونشوف الحاصل. طيب كده فكينا الانجكشن برا والثلاجة. ده رقم 5 المعني اللي هو قدامك هنا 1 2 3 4 5 6. هنا البانك 1 بتبدأ منه 1. دي الغرفة تحديدا اللي قاريها لنا الجهاز، وحنتابع بقية الحاجات. حنقفل هنا عشان ما تطيح لنا أي حاجة جوا. نواصل العمل. طيب دي الشماعة بتاعتنا واضحة يعني. تاكلت نهائي. دي هنغيرها طبعا. بالنسبة للرشاشات برضو زي ما واضح صاغة شديدة طبعا. هنعمل لهم نظافة كله إن شاء الله. الطقم الجديد.
تنزل كده يعني بالراحة بإصبعك كده، ممكن تمدها كده. يعني ما ترميها عشان المسافة الدقة تتقرب شديد، المسافة بتاعت الفتحة بتاعت البلك نفسها. طيب بعد النظافة شايفين بعد النظافة. طبعا عشان تنزل لازم تعمل زيت، تعمل زيت بسيط هنا. انتوا عارفين الزيت طبعا مسهل طبعا عشان ما تقرض اللسقة دي، اللسقة دي عشان ما تتقرض. كده خلصنا وقفلنا كل حاجاتنا، وندور على العربية نشوف الناس فين. دور. شوف جوا زي ما شايفين من جوا التشيك انجن طافية، ولو ولعت تاني هتولع من الحساسات بتاعت العادم ان شاء الله.